نقل الآن إلى أبهى ومراسلنا عبدالله آل عبيد أهلا بك عبدالله في نشرة السابعة إذا كما تبعنا الفعاليات في الرياض متنوعة وعديدة نود منك عبدالله خلينا في المشهد أكثر ما هي الفعاليات المقامة حاليا في أبهى وكيف كان أول يوم من عيد الفطر المبارك في أبهى أهلا بك زميلي بدر أهلا بالسادة المشاهدين اليوم أتواجد تحديدا من مدينة أبهى هذه المدينة التي تحتفل بهذا المؤسم المبارك عيد الفطر المبارك كل الفعاليات الموجودة في هذا المكان واحتفال بالإنسان والمكان هنا في منطقة عسير وتحديدا في مدينة أبهى تقام هنا في هذا المكان الذي يتواجد فيه حديقة ملهمة أحد الفعاليات المقامة بمناسبة عيد الفطر المبارك التي تقيمها أمانة منطقة عسير هذه الفعاليات التي تقام هنا تقام على مدار يومين بإذن الله ويقدم فيها العديد من العروض الشعبية هذا المساء بعد التاسعة مساء بإذن الله وكذلك من مساء يوم غدين إن شاء الله في هذا المكان تحديدا فعاليات للأسرة والطفل نعم لو سألتك عبد الله نعلم بأن ناهية الترفيه وإمارات المناطق يعني أصبحت هناك تنوع كبير جدا في أنشطة الترفيه في أبهى وشي اللي تغير مقارنة بين هذا العام والأعوام السابقة الحقيقة مدينة أبهى من ضمن المناطق اللي شاركت في مشاركات كبيرة جدا مع هيئة الترفيه في هذه المدينة ولعننا خلال العوام الماضية سجلنا أكبر حضور لأكبر الفعاليات المقامة لهيئة الترفيه العام الماضي في هذا المكان تحديدا سجلنا حضور لأكثر من 125 ألف مشارك من أهالي منطقة عسير وزوارها في فترة الصيف ضمن فعاليات هيئة الترفيه في مدينة أبهى أكيد عبدالله تابعت الأمر الذي وجه به سمو وزير الثقافة حينما أمر بتسمية مسرح قرية المفتاحة باسم الفنان الراحل طلال مداع أولا خلي أسألك هل أزرت قرية المفتاحة وكيف أصداء هذا الخبر في المنطقة وكيف سوف ينعكس ثقافيا عن المنطقة برأيك جميل بدر أنا أتواجد على بعد أمتار قليلة جدا لا تصل إلى كيلو تقريبا من مسرح طلال المداع في مدينة أبهى وقرية المفتاح ومدينة الملك فهد الثقافية في مدينة أبهى هذا الخبر الذي صدر به قرار وزير الثقافة كان لها بالغ الأثر على أهالي مدينة أبهى يمنا أو وفاء لهذا الراحل الذي قدم كل هذه الأعمال الجميلة في مدينة أبهى تحديدا وتسجل ذلك التاريخ الخالد لهذا الفنان الذي قدم جل أعمالها الفنية هنا في هذا المسرح بالذات نعم أشكرك عبد الله وأنا أدعوك للاستمتاع بالعيد في أبهى ويبدو أن الفعاليات ما شاء الله متنوعة وكبيرة جميل بدر شكرا عبد الله